السلام عليكم. فيديو جديد، موضوع جديد. حنا الان في فصل الشتاء. فصل الشتاء كلشي كيكحب، كلشي كيعطس، كلشي مريض، والحمد لله. جبت لكم واحد السيرو عجيب عجيب، الا قلت لكم عجيب عجيب. وهذا السيرو كيصلح غير الكحبه الناشفه، يعني السعال الجاف. هاد توسيفون غنوريه لكم تشوفوه. هاد السيرو خطير، الا قلت لكم خطير خطير. الناس اللي عندهم ديك الكحبه وما بغاش تنشف ليهم، يعني كحبه يعني كتدير لهم كاع في القرجوطه ديالهم، كتاخدي هاد السيرو كيهنيك من هاد الكحبه. هاد السيرو الثمن ديالو رخيص، ما تقولوش بانه رخيص، راه ما غيدير لنا والو، كيدير 14 درهم، ولكن الفعاليه ديالو خير من هاد 14 درهم. الفعاليه ديالو قويه قويه بزاف، خاصه الناس اللي عندهم الكحبه الناشفه. واكثريه ديال الناس في فصل الشتاء كتكون عندنا كحبه ناشفه. الكحبه الناشفه فاش كتكون عندنا راه ضروري خص تكون حدانا واحد القاع ديال الماء ونكونوا نشربوا. علاش كنشربوا الماء؟ باش هذيك الكحبه ترطب لينا وتخرج لنا نخيمه وما تبقاش ناشفه. هاد توسيفون كي قلت لكم ثمن رخيص، الفعاليه ديالو قويه، كتاخذوا كل 4 ساعات، يعني ماشي كناخذوا القرعه، لان كاينين الناس تبارك الله اللي كانوا كيكحبوا كيشدوا القرعه كيخرجوها كامله وكيقولوا حنا ما بريناش. هي الا شربتي القرعه كامله اشنو كيطرى في الجسم ديالنا؟ راه الجسم كياخذ داكشي الاحتياجات ديالو، وما تبقى راه كيمشي مع البول. يعني هذه بغيت نقولها لكم، راه اي سيرو كتشربوه ما تشدوش كله وتغرغروه كنقولوا. راه كتشربوه، راه الذات ديالنا كتاخذ الكميه اللي باغا وما تبقى كيمشي. لهذا عودوا احترموا المقاييس ديال السيروات ديال الكحبه. اي سيرو ماشي غير ديال الكحبه، اي دواء نحترموا دائما المقادير اللي كيعطينا الطبيب او اللي كيعطينا الصيدلي ديالنا. كي قلت لكم هذا كناخذوه المعلقه كل 4 سوايع. الدراري الصغار اقل من عامين ما كنعطيوش ليهم، الدراري اكثر من عامين كنعطيهم معلقه صغيره وكل 4 سوايع. الناس الكبار حتى هما كنعطيوهم، ما فيه حتى شي ضرر. بالنسبه للمراه الحامل ما يمكنلاش تاخذوا الا باستشاره الطبيب، المراه المرضع ما يمكنلاش تاخذوا الا باستشاره الطبيب، انا كنقولها لكم. بالنسبه للناس اللي ما يقدوش ياخذوا هاد التوسيفون، شكون هما الناس اللي ما يقدوش ياخذوه؟ الناس اللي عندهم طونسيون ديال العينين ما يشربوش، الدراري اقل من عامين ما يشربوش، الناس اللي عندهم عفوا بلاتي الناس اللي كيتناولوا الكحول حتى هما ما خصهمش يشربوه، والناس اللي كتكون عندهم الحساسيه في هذه المكونات، يعني شربتي حسيتي براسك كتحك ولا هذا غادي تحبسوا، لان اي دواء كاينين الناس اللي ما كيستحملوش المكونات ديالو. هذا الدواء اللي عاجب فيه انه فيه دوليبران، فيه باراسيتامول، ما كاينش شي سيرو اخر اللي ما فيهش الباراسيتامول الا هذا. ها هو نسكري لكم هكا باش تسكرينيوه، هذا توسيفون كي قلت لكم راه عجيب عجيب جدا. هذا الناس اللي عندهم كحبه بزاف راه يقدروا يزيدوا معاه لونتيبيوتيك. الا فات هذه الكحبه واحد 3 ايام واحد 4 ايام كتاخذوا معاه يا زيترومات يا ازيميسين يا اموكسيل باش دغيا تعاونوا باش تبراو، ولكن هو راه كافي. الا كانت كحبه بلا سخانه بلا شي اعراض اخرين راه كتشربوا هو معلقه كل 4 ساعات، راه كيعطي واحد الفعاليه عجيبه. نتمنى لا فيديو الى الاعجاب ديالكم، بارطاجيو باش تعم الفائده على الجميع. الى اللقاء، الى فيديو اخر ان شاء الله، مع السلامه.